السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ هاني نتمنى يا ربي يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال ان شاء الله. كي دايرين الغزالات؟ لاباس عليكم؟ هاني المتتبعات اللي متبعيني كلشي بخير، لا الناس القدام ولا الناس الجداد كنقول لهم مرحبا بكم، الف مرحبا، مبروك عواشركم. دابا ما كاين اختي، مبروك عواشركم. ايوا البنات الله يدخل علينا وعليكم الصحة والسلامة. البنات هذا الفيديو هذا ديال اليوم البنات ديال نهار الجمعة، نحط لكم ان شاء الله غدا السبت ان شاء الله يا ربي بحول الله. الصراحة كنت باغا نحط لكم في نهارو، ولكن البنات مونطيت الصراحة، ولاني ما كنتش مكملة دابا عاد كنمونطي لكم في الليل. صافي كما شفتوا ما ساليت الصراحة، دوشت لبناتي، يعني قبل ما ندوش لهم درت لهم ال goûter راكم. صافي العشاء هادي دوشت ليهم، يعني صراحة قلت دابا عاد مازال ما كنتش مكملة، ودابا كنكمل لكم باش ان شاء الله السبت ان شاء الله نحط لكم البنات ان شاء الله يا ربي بحول الله. المهم الغزالات كما شفتوني ان شاء الله نتوادعوا مع كسكسو. الصراحة الاغلبية ما كنديروش في رمضان البنات، راكم عارفين رمضان صراحة ما كيتكلش كسكسو، وصافي قلنا نديروه اليوم ان شاء الله نتوادعوا مع كسكسو. ولاني الواحد عيا ما ياكل الصراحة ما نكروش، اللهم لك الحمد. كما شفتوا هنا البنات انا كما شفتوني قشرت الخضرة كما شفتوا، صافي ودرت الدجاج. انا كندير كلشي في دقه البنات، عندي درت الدجاج خيزور اللفت هما اللي كندير اللي كيشدوا الطياب كنديرهم مع الدجاج والكرم كما شفتوا. المهم خليكم مع الفيديو. قلت لكم البنات كما شفتوا من بعد ما صافي درت الفوره الاولى، كما شفتوا كنرشها بكاس الماء كنخليها، كندير لها بطبيعة الحال الزيت وكنرشها بشوية الماء كنخليها تشرب، وعاد كنعاود عاوتاني تفور وندير ليها الماء عاوتاني كنرشها نيت بالماء، داك جوج كيسان. المهم البنات كما شفتوا هنايا كسكسو قلت لكم درتها دابا هذه الفوره الثانية كما شفتوا كتزيدوه الماء كتعطيوه الماء الفوره الثانية باش ما كيجيش ناشف. صافي قلت لكم الصراحة ساهل دغيا، يعني كسكسو دغيا كيوجد. انا بالنسبة ليا اسهل حاجة هو كسكسو كسكسو الرفيسه اسهل حاجة. صافي قلت لكم هنايا كنرد الفوره طيب، صافي ونخليها كطيب على خاطرها البنات. هذا الفيديو هذا البنات كنت غنحط لكم البارح، ولاني ما كنتش مكملة، يلاه كملته اليوم، مونطيت البارح النص واليوم قلت نكملو. وهذا اللي كان الغزالات. المهم نتمنى هذا الفيديو هذا يعجبكم. صافي قلت لكم كيما شفتوا هنايا نردو الفور دابا من بعد ما فار البنات هذه الفوره الثانية. صافي كتا هي كنكب عليها الماء وكنخليه يفور مزيان عاوتاني. ايوا صافي هذا اللي كان. المهم قلت اليوم اخر ديال الكسكسو. نديرو كسكسو ونبارطاجيه معاكم. هذا اللي كان البنات. المهم الغزالات، عواشركم مبروكه وتصوموا بالصحة والسلامة وباش تمنيتو يا ربي. واللي عجبها هذا الفيديو البنات ما تنسانيش من l'abonner، بارطاجي الفيديو باش هاد القناة تطلع شي شوية البنات، راح تطلع بكم نتوما. اللي متبعني كنقول ليه شكرا. الناس صراحة من الناس متبعيني ماشي ما متبعينيش، ولاني اللي كيتفرجوا ما كيديروا لياش l'abonner، هي اللي ناقصه عندي. المهم الغزالات تهلاو فراسكم، باي باي.